هو انت هتفضل سايبني كده كتير ليه؟ انك لازم تخلصني من الحكاية دي بقى. انا بجد ما بقتش عارفة انام، بجد مش عارفة انام ولا دقيقة واحدة. حاسة انه ممكن يطب عليا في اي وقت ويخلص عليا. لا شريف بيقولي خليكي في البيت، بيقولي خليكي في البيت عشان ممكن نصطادوا بيكي. انا بجد مش عارفة انام خالص، مش عارفة اعمل ايه. ايه يا رجاله طمنوني، عملتوا ايه؟ انا لفيت سور الجنينه كله، ما لقيتش حس ولا مخلوق. وانا يبقى امنت على الفيلا ما فيهاش كلب ولا صريخ ابن يومين. تمام، حلو قوي كده. نور اتاخرت، كل ده فين؟ واقف عند الباب بره بتحاول توصل للغفير. يا صابر يا صابر، خليني معاك يمكن تحتاج اي حاجه. لا فضل انت، تخليك هنا مدور العربيه وجاهز لو حصل في الامور تلحقنا. نور جت اهي. انتوا رحتوا فين؟ ها طب اللي لقيت الغفير؟ الغفير مش موجود خالص على البوابه. امين يا عم صابر، يبقى ننط ونخلص حالنا. شكلها ما فيش غير كده، خليك جاهز. ما تقلقش يا حبيبي. الله. استنى بس، مش هينفع تدخل من هنا، البوابه مقفوله خالص. هدخل منين انا؟ شايف الباب الصغير اللي وراك ده؟ ها هو ده اللي هتدخل منه. ركز بقى معايا صابر. ها هتدخل من الباب ده شمال، في يمين هتلاقي بوابه صغيره هتعدي منها، هتلاقي الفيلا على ايدك الشمال، تلف مع الفيلا شمال هتلاقي الباب بتاع الريسبشن اللي باصص على الجنينه، هو ده اللي هتدخل منه. تمام. طب انا لو لقيت الباب ده مقفول هتصرف ازاي ساعتها؟ بص بقى، هتلف مع الفيلا شمال هتلاقي اوضتي على ايدك اليمين، قدام باب اوضتي بالظبط هتلاقي الباب اللي يدخل على الصاله بتاعه الفيلا مفتوح، الباب ده بيتقفل خالص. واحنا هنفضل هنا عشان لو حصل في الامور امور. زي الفل كده. تمام. بقول لكم ايه، لو حصل اي حاجه ما تتحركوش من هنا، اي حاجه تحصل لي اخلعوا الكوش ده عبايه خالص. خلي بالك من نفسك تبونا يا صابر. ربنا يستر ان شاء الله. نستر عليك يا حبيبي. تمام. خلي بالك على حالك يا صابر. حنجرتك دي بقى معاك سيجاره؟ خد ولع ودفي قلبك. ماتسمعش نفسك، كلمة واحدة هتضحك. انت مين؟ انا صابر جثة فيا. انا عايز اعرف انت عملت فيها كده ليه؟ انا ما عملتش حاجة، ايه اللي عملت؟ انا ماليش دعوة. انا عايز اعرف الحكاية من اولها لاخرها. انا كل اللي عندي قلته في النيابة، ما اعرفش حاجة تاني. حربي ما اكلش صفية، وصفية ما غلطتش مع حد. يبقوا ضحكوا عليك، انا الوحيدة اللي شفت كل حاجة. شفت ايه؟ ها؟ برضه يضيع في دماغك. اهدى بقى كده وانا هفهمك على كل حاجه.